السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال هذا النهار هذا. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم كيك يومي اللي كيجي رائع وبنين وبمقادير اللي كتكون في متناول الجميع. اليوم ان شاء الله غنبدا معكم المقادير بحول الله. عندنا كاس ديال السنيده، عندنا كاس لاروب زيت، عندنا كاس فاني اللي يمكن لنا نعوضوه بكاس ديال الحليب درجة حرارة المطبخ، عندنا 4 البيضات اللي كيكونوا شوية كبار، عندنا 3 الخمارات وفانيا، عندنا معلقة ديال النشا ومعلقة ديال الخل اللي كيكون خل عادي، وعندنا هنايا عندنا 2 كيسان ونص ديال الدقيق اللي من احسن يكون نوعية جيدة، وعندنا كاس ديال المكسرات، عندنا هنايا شوية اللوز، شوية القرقاع وشوية ديال التمر. المهم مكسرات على حساب الاختيار والمتواجد اللي عندكم. عندي هنايا شوكولا، عندي تقريبا 3 دراهم ديال الشوكولات اسود للتزيين نديرو به كاناج الكيك، وعندنا عندنا دانون دانيت اللي نسيت ما حطيتوش مع المقادير ديال الشوكولا حتى هو. المهم هنايا انا ديت معكم المقادير، نبداو بحول الله طريقه التحضير. عندي هنايا في بول قبيصه ديال الملح، غنضيف عليهم 4 ديال البيضات اللي كيف ما قلت لكم كيكونوا كبار شي شويه باش ما يجيش حلو ويجي الكيك طالع. حتى عندنا هنايا كاس ديال السنيده غندير معاهم 4 البيضات اللي كيكونوا كبار شي شويه باش يجي الكيك تقريبا بحجم عائلي. المهم انا هنايا درت البيض ودرت السنيده، غادي نطربهم طراب الكهربائي، من الافضل يكون طراب كهربائي باش كيساعدنا نطلعوا البيض والسنيده مزيان. انا هنايا غنطربهم مزيان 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 حتى يتضاعف الحجم ديالهم ويصبح اللون ديالو ابيض. غادي نطربوا تقريبا مده 5 دقائق او 7 دقائق ماكسيموم. غادي نستمر في الخفق ديال البيض والسنيده مزيان كيف ما قلت لكم، لان هذه المرحله كتكون مهمه في الكيك باش ينجح معنا ويجي رطب. غادي نستمر في الخفق ويكون الباطوغ طالع حتى نصل على اللون اللي بغيت والحجم اللي بغيت. كيف ما شفتوا هنايا فانا طلعت البيض مزيان، شفتوا اللون ديالو كيفاش كيصبح بحال الجينواز. غادي نضيف هنايا فانيا، انا كنضيفها حتى لهاد المرحله باش كيجي النكهه ديالها باينه في الكيك وكتغطي لنا على السفوريه ديال البيض. وغنبدا نضيف الزيت كيف ما قلت لكم، كاس لاروب ديال الزيت غنضيفه بشويه بشويه وانا كنطرب، ما نتوقفش على التطريب حتى نكمل الكميه ديال الزيت كامله كيف ما كتلاحظوا معايا. المهم انا هنايا بعد ما كملت الزيت ديالي غادي ندير دانون الفاني اللي قلت لكم يمكن لكم تعوضوه بكاس ديال الحليب حتى هو كيجي زوين. غادي نخوي الفاني ديال كاس الفاني ديالي وغادي نستمر في الخفق. غير هو في هذه المرحله ما غنخفقش بزاف غير باش ينسجم ليا الخليط، وغادي نحبس الطراب الكهربائي ونكمل بالطراب اليدوي. بعد ما كملت الخفق دابا غنتقل المعلقه ديال النشا غادي نضيفها اللي كنغربلها هي و3 ديال الخمارات، وبعد ذلك كنزيد معهم الدقيق بشويه بشويه
حتى نكمل الكميه كامله اللي عندي ديال الدقيق. المهم الدقيق انا كيف ما قلت لكم عندي 2 كيسان ونص ديال الدقيق. يمكن لكم تضيفوا اكثر، يمكن لكم ما تكملوش الكميه كامله على حساب الدقيق ديالكم النوعيه ديالو. المهم انايا استعملت 2 كيسان ونص، جاتني نيشانيه هذيك لان الدقيق خاصو يجي لان الكيك عفوا خاصو يجي ثقيل شي شويه على حساب المكسرات اللي غادي نديروهم من الفوق خاصهم ما يهبطوش لينا لتحت. لهذا فاحنا غنديروه شي شويه ثقيل على الكيك الاعتيادي اللي موالفين كنديرو. غادي نكمل الكميه كامله اللي عندي ومن بعد نرجع معكم. من بعد البنات باش كملت الخليط ديالي، ملي كملت الدقيق كله اللي عندي، الخليط كيجي على هذا التشكيل هذا. من بعد كنضيف المعلقه ديال الخل اللي كتكون هي اللي في الاخير كما كتشوفوا معلقه. انا هنايا ما عمرتش المعلقه بزاف، داكشي علاش عاود زدت شي شويه. المهم هي راه معلقه كبيره ديال الخل. هذا الخل كيساعدنا باش يجي الكيك ديالنا مفشفش ومهوي من الداخل. عنده تا هو دور زوين في الكيك، كيخليه يجي مغاير على الكيك اللي كنستعملو. غادي تجربوا وغادي تحكموا، كيجي كيك اللي هو زوين وواعر، غادي تعتمدوا عندكم ان شاء الله. المهم انا هنايا بعد ما دهنت المول ديالي بالزبده او بالزيت وشفتو بالدقيق، فانا غنستعمل هذا المول الطويل اللي هو اللي كيجي احسن في هذه المقادير ديال الكيك. من الاحسن البنات ديروا هذا المول، كيجي فيه راقي وكيجي فيه زوين. ممكن ديروا داير، ولكن من الاحسن ديروا هذا الطويل، هو اللي كيجي زوين في هذه المقادير هذا. المهم انا غنفرغ الخليط ديالي في المول ومن بعد غندخلو الفران. انا الفران البنات ما كنسخنوش، كندخلو الفران بارد، كنقص عليه درجه اللي موالفين كنديرو ديال الكيك ناقص. وكنخليه يطيب. الا كان الفران ناقص بزاف غديروه تقريبا
ساعه لا ربع. المهم نتوما كتفوت 30 دقيقه كتشوفوا الكيك ديالكم كتراقبوا، الا بان لكم بقى خاصو شويه رجعوا سدوا، بان لكم طاب صافي كتهبطوه لتحت باش كيتحمر. المهم بنات بالنسبه للمكسرات انايا درتهم في شويه دقيق، عاد من بعد غربلت هذاك الطفائط ديال الدقيق باش ما كيهبطوش ديال القاع، عاد وزعتهم على الخليط ديال الكيك ديالي. هاد الكيكه البنات كيجي واعر، صدقوني غتجربوه غادي تشوفوا كيجي واعر زوين. هذا هو الكيك ديالنا البنات. انا هنايا راه بديت كنمونطي فيه قبل ما نبدا نصور. المهم انا صايبت الكاناج ديالي كيف ما قلت لكم، عندي قلت لكم الشوكولات ذوبته في الباماغي بالبعد، خلطته مع دانيت شوكولا، يمكن لكم ديروا ديال درهم او ديال هذاك الدانيت ديال 50 ريال. المهم انا هنا درت غير ديال درهم وخلطتهم، من بعد وزعته على الخليط. درته انا هنايا على شكل دميعات باش كيعطي المهم كنوع من التزيين، كيعطي منيضر كيجي زوين بحال هكا وصافي. المهم التزيين كيبقى على حساب الاختيار، بغيتو تغشيوها كامله بالشوكولا فانتوما كتضاعفوا الكميه ديال الشوكولاط وكديروا دانيت كبير، بغيتو ديروا كيف ما درت انا غير كيهبطوا خويطات بحال شكل دميعات، فهاد الكميه ديال الشوكولا ودانيت صغير كتكفيكم. هذا هو الشكل النهائي البنات ديال الكيك ديالنا. انا هنايا الدراري مخلاونيش والو نصور مع اول مره كيجيهم داكشي غريب. المهم البنات هانتوما كتشوفوا، كنتمنى البنات كنتمنى تقبلوا عليا وعلى التصوير على المونتاج وعلى الصوت ديالي ضاربني البرتي شويه. المهم هذا راه فيديو تجريبي، كنتمنى البنات يعجبكم وتدعموني ان شاء الله، وديروا عندي ابوني. شتي يلا بديت كنتعلم، ديروا عندي ابوني وديروا ضغطوا على زر اعجاب. هو البنات الكيك ديالنا كيف كيجي، مازال التصوير ما عطاش الحق ديالو، كيجي البنات واعر غتجربوه على ضمانتي، كيجي رطب وزوين بحال الشكل ديال الكيك ديال المحلبات، كيجي زوين من الداخل واعر. انا كان ما بقاش كيعجبني الكيك، ولكن من بعد ما جربت الطريقه وليت كنديرو دائما، وحتى الدراري الوليدات كيعجبهم كيجيهم زوين وبنين، ومع داك المكسرات كيكون شويه مفيد.